السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحب بكم يا حبايبي في قناة بنات ماما أمل. النهاردة هنعمل الغرزة التانية من غرز الأساسية للمكرمية. أنا بوريكم دلوقتي الخيط اللي بواقي من خيط شنطة، خيط سلسلة قطن يعني، بس ينفع لو احنا هنعمل شنطة أو هنعمل علاقة صغيرة كده بتاعت ورد، أبليكة يعني، أو مفرش ممكن ينفع. هنقيس الخيط طبعا. لو انا هعمل زي ما قلت لكم حبل طوله متر، يبقى انا هنقيس 10 متر او اكتر. التهدير في الخيط المكرمية بيفيدني اكتر ما يضرني يعني، لاني انا التوصيل بيزعل بقى. التوصيل في المكرمية بالذات بيبان. شوف، انا هنعمل العقدة ديت لو انا هنعمل ستارة او هنعمل مثلا علاقة على الحيطة او كده، يبقى نعمل بالشكل دوت. نعمل عقدة كده على الخشبة او على الحاجة اللي انا هنعمل عليها، نثبتها بالشكل ده. طبعا انا بنخلي الخيط اللي في النص بطول الحبل اللي انا هعمله او بطول الشغل اللي انا هعمله. اما الطرفين اللي هما يمين وشمال نضرب في 4 على الاقل. يعني احنا لو نضرب في 5 يبقى افضل، لان لما يتبقى احسن ما نوصل. التوصيل بيبقى وحش في المكرمية بالذات. هخلي الطرفين بقى اليمين والشمال اللي هما 4 اضعاف اللي في النص، والطرفين الثابتين اللي هما او الخيطين يعني اللي في النص دول اللي هما ثابتين، دول بيبقوا بطول الشغل. ولو حبيت اعمل شراشيب او هعمل حاجة يبقى اعمل حسابي وازود. يعني اللي في النص دول هما طول الشغل. اما الطرفين التانيين نضرب في 4 او في 5 عشان ما نضطرش في النص كده او في الاخر نوصل، وده بيقلق طبعا وبيبقى شكل الشغل مش حلو. انا هنعمل بقى النهاردة غرزة احنا كنا بناخده مرة نشتغل يمين ومرة نشتغل شمال. المرة دي انا هناخد اتجاه واحد بس. كنت بشتغل الشغل اللي هو عامل زي المسطرة ده، مرة يمين مرة شمال مرة كده. ده المرة اللي فاتت لما كنت مورياكم. لكن النهاردة بقى هنعمل الغرزة اللي هي الحلزونية او الحبل الحلزوني. هناخد اتجاه واحد بس، يا يمين يا شمال زي ما بدأت. يعني لو بدأت يمين يبقى همشي يمين على طول. اهو كده عملت اهو اول عقدة يعني. برضو نفس الحبل اللي هو يمين اللي على ايدي اليمين هو اللي هشتغل بيه تاني. اهو اعمل بيه النص دايرة، وبعدين اعدي الخيط التاني من تحت كده واطلعه من الدايرة ديت واشد. ما شدش جامد طبعا، عشان يعني هو بالراحة، يعني لا نشد جامد ولا نرخي جامد. نشد الاتنين مع بعض كده عشان ما تبقاش ناحية مشدودة وناحية مرخية. عملت كده. دي تاني مرة يعني نعملها. التالتة اهي برضو نفس الاتجاه بنشتغل بيه، ما بغيرهوش. لو لو بدأت لو بدأت من الناحية اليمين خليني يمين على طول. نشدهم الاتنين مع بعض كده بالراحة، بحيث ان يبقى مش مرخيين قوي ومبقاش فيهم فراغ يعني. نسحبهم كده ونعمل، وهنشتغل بالشكل ده بقى. هي هتلف معايا بقى، الحبل هنلاقيه لف معايا بقى شكل حلزوني. طبعا الخيط اللي الطرفين اليمين والشمال بيبقوا طوال طبعا، يعني 5 أضعاف. يعني انت بتسحبي 5 متر من هنا و5 متر من هنا. طبعا احنا اللي في النص دوت بنعمل على قده بالظبط يعني، او نزود ربع متر زيادة عن مقاسه. لو هو متر نخليه متر وربع.
عشان وانا في الاخر بنساوي او كده يبقى ايه قدامي فرصة مبقاش يعني مضايقة على نفسي. لكن ما نقيسهوش بنفس القيسان بتاع الطرفين، لاننا كده هنهدر جامد قوي يعني ملوش لازم. هنشتغل بقى هو بالخيط بتاع المكرمية بتاع الشنط اهو. هوريكوا برضو عليه اهي الغرز. امبارح كنا عاملين اللي هو خط المسطرة دوت، كانت مرة يمين مرة شمال. طب احنا المرة دي بقى هناخد يمين على طول اهو، بنفس الطريقة اهي، نفس العقدة بنعملها بس في اتجاه واحد بس. والخيط اللي في النص الثابت ده هو اللي بيبقى طول الشغل. لو انا هنعمل نص متر يبقى هو نص متر، لو هنعمل متر يبقى هو متر. اما الطرفين التانيين بنضرب في 5 اه. شوف الطرفين اللي في اليمين والشمال بياخد. شوف بنعمل ازاي على الحبل اللي في النص، كل عقدة بتاخد حتة كبيرة اهي. يعني انتي تزودي اضربي في 5 عشان ما تبقيش قلقانة وانتي شغالة ويعطلك، وبعدين لو وصلتي هيبقى شكله مش حلو. يمكن الخيط اللي هو الالياف دوت بنعمله بالولاعة وكده بس برضو بيبان بيبقى شكله مش حلو. اما لو الخيط قطن بقى بتبقى مشكلة، ما توصيله بيبقى مشكلة. نفضل نشتغل بقى كده. ممكن بقى تعملي بيها تعليق يعني اللي هي المكرمية. ممكن تعملي اللي هي الستارة دي بتبقى غرزة من ضمن يعني. هنبعد الشغل كده بعيد عشان طبعا كل مدى الحبل بيطول يعني. هنشتغل بنفس الطريقة كده اهو. اشتغلي بيها ستارة، اشتغلي بيها تعليقة على الحيطة، حسب بقى الموديل اللي انت هتشتغليه. مم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اهو نعمل بالشكل ده وبيحود معايا اهو. الخيط بدأ الحبل بدأ يلف اهو. شو بدأ يلف ازاي؟ سيبيه براحته. هو لف ما تعدليهوش. خدي برضو الخيط اليمين لناحية اليمين وافضلي شغالة اهو. هيبدأ بصي اهو يلف معايا اهو. طول ما انا طايلة الخيط ماشي. طب هو لف معايا مش عمالة نعدل فيه عشان نجيب الناحية اليمين. لا ما تعدليش ولا حاجة، هو سيبيه يلف وخدي برضو الناحية اليمين اهو. شوفي لف اهو. انا هناخد برضو الجهة اليمين الخيط اللي هو ناحية ايدي اليمين وافضل شغال اهو. الخيط اللي ناحية ايدي اليمين برضو هو اللي هاخده برضو واشتغل بيه عادي اهو. اهو ونشتغل على كده. الحبل لف ناخد برضو الخيط اللي هو على ايدي اليمين واكمل شغلي عادي اهو. اهو شوفوا مضايقني وانا بنشتغل وبيلف مني اعدله انا بكده
واخد برضو الحبل اللي ناحية اليمين واشتغل بيه عادي اهو. ممكن في الحبل الواحد اشتغل اللي هو زي المسطرة دوت وبرضو الحلزوني في حبل واحد حسب الموديل اللي انت بتشتغليه اهو. شايفين ده وده اهو، ده الحلزوني واللي فوق دوت كان اللي هو خط مسطرة اهو. وبرضو انا كنت بشتغله اهو، اشتغلت شوية اهو اهو، اللي هو بخيط المكرمية القطن، اللي هو الخيط بتاع الشنط، اللي هو السلسلة دوت اهو. برضو لافف اهو اهو، تعملي بيه حاجات صغننة، اباليك صغيرة كده تعلقيها بتاع، ممكن شنط اهو، ممكن بالخيط ده والخيط ده. ممكن تلوني تحطي واحدة كده وواحدة كده من اللي هو بس يكون نفس الخيط يعني، تشتغلي بخيط مكرمية قطن يبقى كله مكرمية قطن اهو. ده مثلا من اللي كان بواقي الشنط، ممكن اشتغله مع الابيض دوت لان هما الاتنين كنت عاملة بيهم الشنط. يا رب يكون فكرتي وصلتكم وفهمتوا منها حاجة، ولايك بقى عشان تبسطوني انا كمان. يلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، يا رب تكونوا استفدتوا.